السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فاش شفنا في الفيديو اللي قبل موفمون دو ترانسلاسيون، دروكا غنشوفوا واحد الموفمون دا. طبعا حنا كنهضروا على السوليد، هنا مكنهضروش على المهم كنهضروا على السوليد. دابا في هذا الفيديو هذا غنشوفوا الموفمون دي روتاسيون دان اكس فيكس. مزيان، يعني واحد الحاله خاصه تاع الموفمون. كيما شفنا الموفمون ديال ترانسلاسيون، شفنا لي تيب ديالها وشفنا اشنو هما الخصائص اللي فيها. دروكا غنشوفوا الموفمون de rotation d'un axe fixe. في هذه الحالة حنا نسمو دلتا. مزيان، اول حاجه حنا خصنا نرسمو الغوبير ديالنا. الغوبير نسموه مثلا حنايا ار زيرو، يعني هو عباره عن واحد الغوبير فيكس عند البوان او اكس يغريك و زد. كاين عندنا الفيكتور انيتير هنايا اي، وهنايا عندنا جي وهاديك. مزيان، كاين عندنا واحد السوليد. السوليد نقدر نرسموه بحال هكا. السوليد المهم هذا السوليد هذا كاين واحد المحور اخر اللي هو كولينيير مع الزد، هذا هو دلتا. والجسم طبعا هذا الجسم هذا السوليد هذا كيدور على هذا المحور بواحد اش بواحد اوميغا، هي السرعه الزاويه. غادي مثلا في هذا الاتجاه المباشر. هذا الجسم هذا اس سموه اس، وكاين عندنا واحد البوان ام، نقدروا كاع نرسموه هنا من الاحسن. هنا بوان ام، كاينه هاد المسافه او ام، كاينه هنا غو، هاد المسافه اللي كتفصل بيناتهم. بالتالي هنا كاين عندنا واحد المتجهه او غو، وعمودي عليها واحد المتجهه او في، وكاينه في الفوق هنايا واحد المتجهه اخرى كولينيير مع او زد مع الزد اللي سميتها او زد. مزيان، كنتمنى يكون باين. كاين عندنا واحد البوان اخرى ولكن كنتمي لدلتا، ونسموها مثلا بي. نكتبوا حنا هاد المعطيات كلشي اللي عندنا باش نفهموه. كاين عندنا اوميغا، هي عباره عن واحد لا فيتاس اونغولير، هي عباره عن واحد السرعه زاويه. مزيان، دو روتاسيون بارابور طبعا هنايا اوميغا. المهم هي عباره عن واحد، كاين عندنا واحد الروتاسيون عاوتاني اخرى اللي سميتها اوميغا روتاسيون بارابور ار زيرو، تاع اس بارابور ار زيرو هي اوميغا بكا. مزيان، عندنا طبعا ام ابارتمون اس، و او ام هي غو و غو. هيا غو و غو، هنايا كاين واحد الزاويه ما بين هاد او غو وهاد غو، هي غو هي وفي، عفوا الزاويه اللي كاينه هنا هي في. مزيان، واحد الحاجه اخرى غنضيفها. اشنا هي في نظركم هاد غو هادي واش هي كونستونت ولا فاريابل؟ هاد غو هادي عباره عن واحد الكونستونت. علاش؟ حيتاش او فيكس في السوليد، يعني ان عندنا او كتنتمي للسوليد. هي عندك او اي ام ابارتمون اس فيكس اس، يعني هما عباره عن واحد جوج كينتموا ليه. فاش كينتموا ليه يعني هما فيكس، مادام ان عندنا السوليد انديفورمابل يعني جميع النقط اللي كيكونوا فيه كيبقاو كيما هما. دونك غتبقى ديما هاد النقطه لاصقه لينا هنايا. داكشي علاش غو في هاد الحاله غو فيكس. يعني حنا نقدروا نكتبوها بهذه الطريقه، او ام لا نورم ديال او ام هو غو واللي هو كونستانت. زعما انا كنهضروا على سميتو على سوليد انديفورمابل. واحد الحاجه اخرى ثاني قلنا بي اشنا هي الخاصيه ديال هاد بي هادي؟ هي كتنتمي اس اي بي عاوتاني كتنتمي لدلتا، يعني هي كتنتمي لا الاس ولا لدلتا. هاد اوميغا نسيت ما رسمتها. اوميغا هي عباره عن واحد الفيكتور، تقدر تكون طالعه لفوق ولا هابطه لتحت. المهم هنايا هي اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو، يعني هنا كولينيير، يعني حنا قلنا بارابور هكا. مزيان،
هنايا واحد الحاجه اخرى غنديروها، غنديرو في، يعني حنا باغيين نحسبو في ديال ام بارابور ار زيرو. مزيان، في ديال ام بارابور ار زيرو نستخدمو ديك الخاصيه نتاع ان غنديرو ديك الخاصيه اللي عارفين تاع السيميتري نيت، حيتاش كنعرفوا بلي راه الشون دو فيتيس هو واحد الشون انتي سيميتريك. دونك هنايا غنديرو البوين بي اللي هي في ديال بي بارابور ار زيرو فيكتور بلس اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو فيكتوريال بي ام. مزيان، عندنا هادي شحال كتساوي في نظركم؟ هادي كتساوي زيرو، ولكن انا بنبرر لكم علاش. مثلا عندنا ناخذ حنايا هاد في ديال بي بارابور ار زيرو ما هي الا دي ديال او بي سور دي دو تي. شحال هي دي ديال او بي؟ نعتبروها هي مثلا بارابور ار زيرو، هي نعتبروها هي مثلا دي ديال زد كا سور دي دو تي بارابور ار زيرو. زد حتى هي عباره عن واحد البوان كنتمي هذا سميتو واحد المسافه كونستونت في ار، وهادي حتى هي كونستونت. دونك راه يعني هادشي كونستونت في النهايه غيعطينا زيرو. داكشي علاش هادي ديريكتومون كتمشي للزيرو، كيبقى عندنا في ديال ام بارابور ار زيرو ايغال اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو فيكتوريال بي ديال ام بي ام. يعني هنا اش نقدروا نقولوا توت لي بوين، يعني ها هي نقولوا توت لي بوين اللي كتنتمي لدلتا، كنقولوا بلي راه الفيتاس ديال هذوك لي بوين ايغال زيرو. ماشي، نكملوا ندخلوا او على هاد يعني نديروا علاقه شارو وندخلوا اس بارابور ار زيرو يعني اوميغا فيكتوريال بي ديال او بلس او ديال ام. عندنا بي او. شنو هي بي او؟ هي عباره عن واحد كولينير مع اوميغا، يعني بي او كولينير. يعني الا جيت انا نكتب هذه بالتعبير نقدر نكتب اي حاجه ا ولا ار ولا كا، وهذه هي عباره عن اوميغا كا في كا ايكال زيرو. دونك غيبقى عندنا في التعبير غيبقى عندنا اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو اون فيكتوريال او ام. دونك يبقى عندنا في ديال ام بارابور ار زيرو هي اوميغا اس ديال ار زيرو فيكتوريال ام. هاد الغولاسيون هادي لا غولاسيون فالابل يعني صالحه لي تو بوين كينتميو لاس كيما بغا يكون. نقدر مثلا انا بلاصه ام ندير ان زد ندير اللي عجبني، غتبقى عندي صالحه. يعني هنا ديك البوين مثلا درت هنا ان غيولي عندي اوميغا اس بارابور ار فيكتوريال او ان هكا. مزيان. دابا كاين عندنا ممكن نديروها ثاني بطريقه اخرى. مثلا نقدروا نخرجوا نفس العلاقه، ولكن نقولوا مثلا ان نديروا ديك الغولاسيون ديال اف اس سي اللي كنا الفورميل فوندامونتال سي فورميل فوندامونتال سينيماتيك دان سوليد. يعني هذيك الغولاسيون نديروها اونتر مثلا او اي ام. احنا كنعرفوا بلي راه او ام ابارتمون اس. مزيان. دونك هنايا غيكون عندنا في ديال ام بارابور ار زيرو ايغال في ديال او بارابور ار زيرو اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو فيكتوريال او ام. دونك عاوتاني واحد الحاجه كنعرفوا بلي شنو هي هي او يعني ديريفي ديال او هادي اصلا التجاهل عادمه. يعني هادشي اللي غيمشي لنا الزيرو غيبقى عندنا في ديال ام بارابور ار زيرو هي اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو فيكتوريال او ام. يعني حنا خرجنا في نفس العلاقه بجوج لي ميثود مختلفين. مزيان. حنايا لاش باغي نوصلوا للتعبير ديال او ام ديال الفيتاس، عفوا التعبير ديال الفيتاس بواحد فاش كيكون عندنا واحد الموفمون داون لاكس الموفمون روتاسيون ديال واحد لاكس فيكس. مزيان. دروكا غنحاولوا نديروا الدراسه، ولكن هاد المره غنديروا الدراسه بوغ لو كوردوني سيلندريك بوغ يعني نذكروا شويه الميكانيك دو بوين كوردوني سيلندريك.
اشنو هما الكوردوني سيلندريك؟ هما رو في و زد. مزيان. اشنا هي او ام؟ او ام هي رو او رو. اذا اشنا هي في ام؟ في ديال ام بارابور ار هي الديريفي ديال او ام سور دي دو تي بارابور ار زيرو، واللي هي الديريفي ديال رو او رو سور دي دو تي، واللي كتساوي بارابور ار زيرو هي رو عبارة عن كونستانت، دونك هي رو في الديريفي ديال او رو سور دي دو تي. مزيان. هنايا خصنا نذكركم بشويه ديال الميكانيك دو بوان. نرسمو هنايا واحد نتوما شوفوا مزيان. هنا اش عندكم؟ كاين عندكم اكس ايغريك بيناتهم اورو وعموديه عليها او في. غنرسمها داكشي اللي كنشوف. هنا عندنا هنا اكس، يعني هنا كاين عندنا نقدروا كاع نكتبوها على اي باش نختصر على راسي اي. هنا جي، واللي بيناتهم هي اورو، واللي عموديه عليها هي او في، وبينات هز هنا كاين عندنا في، وهنا كاين عندنا في. دونك اشنا هي اورو؟ اورو هي الكوس، هي درنا البروجيكسيون غادي تعطينا الكوس ديال في اي بلس سين ديال في جي، و او في هي اش؟ هي الا درنا البروجيكسيون هنايا هي موان سين ديال في اي بلس كوس ديال في جي. مزيان. حنا دابا باغيين من هادشي كلشي باغيين ديريفي ديال اورو سيغ دي دو تي شحال كتساوي بارابور ار زيرو. هي الديريفي ديال اورو سور دي دو تي فوا الديريفي دي ديال اورو سور دي دو اورو. هنا شديت اورو في اورو يعني ما درت والو، دونك غيولي عندنا هادشي هي الديريفي ديال اورو سور دي دو تي مجرد انا غنبدل بيناتهم في اورو سور دي دو اورو. هذه هي رو بوين في الديريفي ديال اورو سور دي دو تي. مزيان. اشنا هي الديريفي ديال اورو؟ هادشي طبعا بارابور ار زيرو، يعني حنا كنهضروا على ار زيرو، ار زيرو ما تنساوهاش. دونك مزيان. ديريفي ديال اورو سور دي دو تي هي عفوا دي دو اورو سور اورو، يعني هادشي اللي هنايا غنحاول ندير ليه الاشتقاق ديالو. هنايا الكوس هو موان سين ديال رو اي، والسينيس هو الكوسينيس بلس كوسينيس ديال رو جي. مزيان. يعني هنايا هادشي اش غيعطيني؟ يعني غيعطيني ديريفي ديال اورو سور دي دو تي بارابور ار زيرو ما هو الا اش؟ رو بوين في رو بوين، هي رو بوين او في، حيتاش هادي شنو هي او في. شتي هادي هي او في، دونك هي او في. دونك غنرجعوا لهنايا الفيتاس شنو هي غو في الديريفي ديال اورو سور دي دو تي. دونك الديريفي ديال اورو سور دي دو تي كاينه كتساوي هادشي. دونك شنو هي في ديال ام بارابور ار زيرو ما هي الا غو في بوين او في. مزيان. حنا غنحاولوا نحصلوا عليها بديك الغولاسيون اللي لقينا. شنو هي الغولاسيون اللي لقينا؟ لقينا الغولاسيون كتقول لنا بلي في ديال ام بارابور ار زيرو هي اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو فيكتوريال او ام. مزيان. كيفاش انا غنحصل على اوميغا ولكن بالكوردوني سيلندريك؟ اشنا هي اوميغا؟ اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو هي اش؟ هي واحد سور دو. هذه واحد الغولاسيون تاعي كنتو قريتوها في الميكانيك دو بوين. هي ان سور دو ديال اش؟ ديال ديريفي ديال اورو سور دي دو تي، طبعا عندنا بارابور ار زيرو فيكتوريال اورو بلس الديريفي ديال او في سور دي دو تي فيكتوريال، طبعا هنا بارابور ار زيرو فيكتوريال او في بلس الديريفي ديال او زد سور دي دو تي بارابور ار زيرو فيكتوريال او زد، وهذه ايكال زيرو حيتاش او زد فيكس في ار زيرو. يعني هادشي غيبقى لنا ايكال زيرو، غيبقى لنا التابع، غيبقى عندنا اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو ما هي الا موان ان سور دو ديال اورو سور دي دو تي بحال خرجناها هي في بوين او في فيكتوريال اورو. هذه الا حسبتوها نتوما بنفس الطريقه اللي كنا حسبنا بها، يعني ما غاديش نعاود نحسب، يعني انا وريتكم كيفاش ديروا، غتحاولوا نتوما تحسبوهاش غتخرج لكم موان في بوين اورو فيكتوريال او في. دونك انا غنحاول نحسب هذا الشيء.
هذا هي موان سور دو. عندنا رو او في فيكتوريال اورو هي موان في بوان او زد، و اورو فيكتوريال او في هي بلس او زد، ولكن هنايا مع هاد الموان غتكون عندنا هي موان في بوان او زد. دونك شحال غيعطينا هادشي؟ غيعطينا هي موان زان دومي ديال موان دو في بوان او زد. غتمشينا هاد الموان مع هاد الموان، غتمشينا هاد دو مع هاد دو، غيبقى عندنا اوميغا ديال اس بارابور ا ار زيرو ما هي الا في بوان او زد. دونك انا غنجي غنعوض في ديال ام بارابور ا ار زيرو اشنا هي في بوان او زد فيكتوريال او ام، و ام عندنا هي رو اورو. دونك او زد فيكتوريال اورو هي غدا هي او في، دونك غيولي عندنا في بوان رو او في. الى جينا للتعبير اللي كنا حصلنا عليه الاشتقاق، خرجنا في بوان رو في بوان او في، نفس الحاجه خرجت لنا هنايا. يعني هنا كنتاكدوا بلي راه هاد الغولاسيون صحيحه فالابل مزيان حتى فاش طبقناها في الكوردوني سيلندريك عطاتنا نفس الحاجه. ومزيان ني درنا نيت واحد الغابيل على داكشي اللي كنا شفنا في داكشي اللي كنا شفنا في الميكانيك دو بوين. مزيان دونك غنكتبوها هكا بحال هكا، عقلوا عليها في ديال ام بارابور ار زيرو في هاد الحاله فاش كنهضروا في ليكا ديال الموفمون، فاش كنديروا واحد الروتاسيون على واحد لاكس فيكس او ام. واشنا يعني هنا اش غنستنتجو هنايا بلي راه اشنا هي قلنا اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو ايكالا اوميغا كا، واللي كتساوي هي في بوين او زد. واشنا هو لا نورم ديال اوميغا؟ لا نورم ديال اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو هي اوميغا اولا في بوين. مزيان اشنو غنقدروا نقولوا كاع فهادشي كلشي؟ يعني حنا نقدروا نقولوا باللي عندنا ام كدير كدير واحد ممكن ديكريي ان سيركل de centre O I rayon الغايون ديالها هو غو. او كاين عندنا تو لي بوين d'un solide tourné avec la même angle. يعني كلشي البوان اللي كاينين في داك السوليد كيدوروا بنفس الزاويه واللي كانت عندنا هي في ديك الساعه. اوميغا راه لقيناها هي اش؟ اوميغا هي في بوين، يعني هذيك اوميغا لقيناها كتساوي في بوين نيت. مزيان يعني الغولاسيون الاساسيه اللي خصكم تبقاو عاقلين عليها. يعني ممكن دابا نكتب لكم هنا ان بارابور ار زيرو ما هي الا اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو فيكتوريال او ان. كنتمنى يكون الشرح واضح وبسيط، وبون شانس.